السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. والاقتراح ديال اليوم كيكه بمذاق بونتي تتجي تتحمق لا شكلا لا مذاقا ومعلكه من ألذ ما ممكن تجربوا وما ممكن تذوقوا، وغير بيضه وحده ناجحه 100% ولو تكون هذه اول تجربه. هنا كل ما احتاجيت حبه وحده ديال البيض، رشيشه ديال الملحه، 8 غرام ديال السكر الفاني. وهنا هاد الكيك برعايه 5 ديال المعالق، احتاجيت فيها 5 المعالق ديال السكر. هنا طربت كل شيء مزيان غير بالفوي. المهم حاول ديك البيضه نبقى نطرب فيها بهذا الشكل هذا حتى يولي اللون ديالها ابيض. المهم يتبدل ليها اللون كيف غتشوفوا معايا. الا ما بغيتوش تطربوها بيدكم تقدروا تستعملوا الطراب الكهربائي. هنا فاش طربات مزيان زدت عليها 5 المعالق ديال الزيت بنفس المعلقه تقريبا، غنعبر المقادير كاملين. درت هنا 5 المعالق ديال الحليب، وغادي نزيد عليهم النكهه ديال البندق. راه ما نقولش لكم شحال تتجي فنه في هاد الكيكه هذه. الا ما كانتش راكم تقدروا تستغناو عليها، صافي تكتفيو غير بالفاني. اما الا كانت راه البنه تكون زايده نغيزه واحد شويه تجي فنه كيف قلت لكم. صافي انا عاود طربت كلشي مزيان، وغادي نزيد عليهم 2 المعالق عامرين مزيان ديال الكاكاو المر اللي يكونوا النوعيه ديالهم زوينه باش هكا تجيكم حتى البنه حاضره. درت 5 ديال المعالق ديال الفورص و8 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، وغادي نخلط هنا كلشي مزيان مزيان. المهم القوام ديال هاد الكيكه ما خاصوش يكون خفيف بزاف او لا ثقيل اكثر من هذا القياس هذا. المهم تبعوا معايا غير المقادير اللي عطيتكم وحتى النصائح هكا اللي تنقول لكم باش الوصفه الا جربتوها ما تضيعوش في المقادير وتجيكم ناجحه وزوينه. المهم شوفوا معايا القوام ديالو، الخطوره ديالو كيفاش تكون. وهنا في القالب اللي استعملت فيه 24 سنتيم فرشت ليه في القاع ورق الزبده، وفي الجناب دهنته هكا بالزبده وخويت فيه داك الخليط وتنحاول هكا نسرحه باش يوصل كاع الجوانب ديال داك القالب. المهم راه كيف تشوفوا الخليط راه قليل ولكن تبارك الله تيعطي واحد الكيكه اللي زوينه ومفشفشه. هنا حاولت هكا نضربه شويه على سطح العمل ودخلته يطيب على 180 درجه، شعلت عليه غير في التحت حتى طاب. المهم راه خد معايا هنا تقريبا 25 دقيقه. عاد شعلت عليه واحد شويه في الوجه، حط في راسو تبرونزا واحد شويه صافي، وعاد خرجته خليته غير ارتاح ودفى صافي وديموليتو في البلاصه. شوفوا معايا الشكل ديالو كيفاش تيجي، راه تبارك الله تجي واحد الكيكه اللي رطبه خفيفه هشيشه من داكشي ما نقولش لكم شحال تجي فنه. الا ما بغيتوش تزيدوا عليها الطبقه تقدروا تخليوها غير بحال هكا وتزينوها، راه تجي زوينه في جميع الحالات ديالها. هنا درت ليها واحد السيركل دائري وحاولت هكا نزيرو. هنا انا ما تنبغيش ندير غير داك الاطار ديال القالب اللي استعملت، تنفضل ندير السيركل باش هكا نزيرو باش يجوني دوك الطبقات مقادين. وبالنسبه للطبقه الثانيه احتاجيت فيها هنا 2 الكيسان ديال الحليب. بالنسبه للحليب من الاحسن يكون كامل الدسم باش تجي هاد الوصفه زوينه. بالنسبه للكوك استعملت هذا الرقيق هذا، من الاحسن تستعملوا شي نوعيه تكون زوينه وخصوصا داك الميدم راه تتكون النتيجه ديالو فنه. احتاجيت منه 2 الكيسان اللارو كاول دفعه، درت هنا 3 المعالق ديال السكر وجوج المعالق ديال النشا اللي كانوا بومبي عامرين مزيان، واحد الكيس ديال سكر الفاني 8 غرام. خلطت هنا كل شيء مزيان وعاد درتو يطيب. موراها راني رجعت زدت نص كاس ديال الكوك، يعني تقريبا في المجموع شي 2 الكيسان ونص اللي درت انا في هذه الوصفه هذه. راه غير ما تصوراتش ليا. المهم 2 الكيسان ونص، غنخلي لكم العبارات في صندوق الوصف باش هكا يبقى داكشي مضبوط. هنا فاش خلطت كلشي على البارد درتو على عافيه اللي متوسطه، وبقيت مع التحريك المستمر. داك الخليط راه تيعقد، اهم شيء ما توقفوش التحراك باش هكا داك الخليط ما تيتكتلش وما تيتشكلوش فيه واحد الكويرات. المهم هكا حتى تيعقد تماما تيولي بهذا الشكل هذا. زدت عليه واحد المعلقه ديال الزبده وغادي نحاول نحرك. شوفوا معايا راه تيولي يتجمع بحال شي عجينه بهذا الشكل هذا. صافي فاش يوصل لهاد المرحله هذه صافي راه واجده الطبقه الثانيه. هنا الكيكه بعد ما بردات عاد سقيتها. هنا سقيتها غير بالحليب عادي. تقدروا ديروا اللي بغيتو، السقوه اللي تتعجبكم ديروها. انا تنفضل غير الحليب صافي راه تجي الوصفه منسجمه. هنا سقيتها انا مزيان هاد الكيكه، واخا الصراحه راه تكون رطبه ولكن انا عزيز عليا نشربها باش تجي هكا تذوب في الفم.
عاد صافي زد ديك الطبقه الثانيه. شوفوا معايا كيفاش تجي هنا. راه تبارك الله كان الكوك غالب. عشاق الكوك راه غادي تحمقكم الوصفه. صافي هنا تنحاول نسرح هذيك الطبقه ما حدها سخونه ونقاد ليها الوجه. هنا ضروري ما تقادوا الوجه مزيان، تسطحوه يجي واحد الطبقه اللي مقاده، باش هكا فاش نديروا عليه الطبقه الثالثه تتجي في الشكل النهائي ديالها زوينه ومتوله. وهنا غادي ندخلها تبرد في الفريغو غير على ما صيبت الطبقه الثالثه. الطبقه الثالثه احتاجت فيها هنا كاس صغير ديال الحليب. هنا راه بدون كريمه سائله، تجي واحد الطبقه اللي لامعه وزوينه وشاده في راسها. درت داك الحليب حتى سخن وطلعات فيه الغليه. عاد غادي نزيد عليه 200 غرام ديال الشوكولاط الكحل. درت هنا 100 غرام الاولى بالشوكولاط ديال الحليب، وال100 غرام الثانيه فيها 50% ديال الكاكاو. صافي هنا قطعته وزدته وحاولت هنا نخلط مزيان حتى ولا هذا السائل هذا ما بقاوش دوك الحبيبات، ما بقاوش دوك التكتلات. وعاد غادي نزين به. بالنسبه فاش جيت هنا نزين به ضروري ما ديروا هكا واحد الصفايه، باش هكا لا بقاو شي بقايا ولا كانوا شي كويرات مجموعين، باش تجينا ديك الطبقه الثالثه صافيه وزوينه ولامعه. وهنا من الاحسن خليو داك السائل ديال الشوكولاط حتى شويه هكا يبدا يعقاد، عاد زيدوه باش ما يسيحش لكم في الجناب وما يخسرش لكم الطبقات، يجيو متولين كل طبقه تبان بوحدها. هنا غلفت بالسلوفان وغادي ندخلها للثلاجه على الاقل تبات ليله كامله او لا 4 سوايع. هذه اقل حاجه باش هكا تتشد في راسها ودوك الطبقات تيجيو واقفين، يعني واخا تبقى من بعد بلا ثلاجه ما تسيح ما والو. صافي هنا فاش باتت ليله كامله جيت هنا باش نديمو ليها. شوفوا الطريقه باش نديمو ليها. حليت داك الاطار وفي الجنب هكا غير بواحد الموس حاولت نفرق الطورطه على الاطار. صافي وحيدتها. وبالنسبه للتزيين هنا درت غير شوكولاته الدهن، درت بها هكا هاد الخطوط. وشوفوا معايا الشكل ديالها كيفاش يجي، كل طبقه تجي بوحدها. تجي واحد الكيكه تتحمق، الا جربتوها غتحماقوا عليها، خصوصا لعشاق الكوك غتحمقكم هاد الوصفه. راه تجي كريميه معلكه لذيذه، وحتى الحلاوه راه تجي هي هذيك نهائيا ما تجيش حلوه، تجي بنتها يا سلام، تذوب ذوبان في الفم. الا جربتوها بالصحه والراحه. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد، وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وكالعاده غنخلي لكم المقادير مضبوطه في صندوق الوصف، ما عليكم الا تاخذوها حتى تجربوا الوصفه. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. بسلام عليكم، خليتكم على خير.